قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. أنتم مفتونين. بيش مفتونين؟ بالمال، بالترف. قبل 10 سنوات ما كان عندنا الشاب يفكر يصير جرو، بس هسه لا، قام يصير جرو وصارت جراوة عندنا، وصار عندنا. قبل ماكو، لأن يا دوب تدبر الخبزة ونمشي بسد الحائط، خبزة ما عندنا ونمشي بسد الحائط. كاشو هسه خبزة عندنا، شو اختلف؟ إذن اكو فرق في الموضوع. اربط وياي، اربط وياي، المسألة يراد لها دقة. لما الإنسان ما متمكن إلى حال من يتمكن إما وإما. هسه تباوع لك على شاب همزين ما يقابلك بالأكل من وراء شكله وشعره، إنه إحنا مو أوروبيين صفران وبيضان، تعال أسمر وتارس راسه دهن، شي يصير؟ جنة بيت الجانة. ها هو أسمر أشلح أملح، يا دوب يغسل وجهه حتى تقابله الصبح. زين، وانه بيسوي روحه هيك وانت شايف صاير واحدهم كأنه قرقوز. اي والله هم زين ما يقابلك لا باكل ولا بشرب.